عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة 1145 وعنوانها الذبيح هو إسماعيل وليس إسحاق. في العهد القديم كلام كتير قوي عن إبراهيم لما تزوج هاجر وامراته سارة غارت منها، وصدر الأمر بأنه هو يبعدها، فصار بقى بهاجر إلى إلى مكة بيت الحرام، وسابها هناك ورجع، وكان طبعا خلف منها إسماعيل. يعني هنا اعتراف من كتب العهد القديم بأن إسماعيل هو الابن البكري. لكن يجي بعد كده في الإصحاح 22 يقول لك: وحدث بعد هذا الأمور أن الله امتحن إبراهيم فقال إبراهيم فقال ها أنا ذا، قال خذ ابنك وحيدك. طبعا ما دام ابنك وحيدك يبقى هيكون مين؟ ما هو هيكون إسماعيل، لأنه هو الابن الوحيد، ولسه لغاية دلوقتي ما جاش يعني إسحاق. لكن هم بقى في الآخر بقى روح حاطين خذ ابنك وحيدك لا تحب إسحاق. طبعا ده تناقض، لأن هم قبل كده تكلموا عن إسماعيل حين كان وحيدا لأبيه، فإزاي بعد كده تقول خذ ابنك وحيدك؟ طب ما وحيدك هو إسماعيل. نسيبنا بقى من الكلام ده كله ونرجع للقرآن الكريم. القرآن الكريم بقى اللي هو فيه التوضيح. فإسماعيل هو الغلام الحليم، وإسحاق هو الغلام العليم. فرق. هنقرا سورة الصفات من الأول، يعني في الأول الموضوع. يعني لما قالوا ابن له بنيانا فالقوه في الجحيم، يعني لما قام إبراهيم وكسر الأصنام قالوا ارموه في النار، فأرادوا به كذا فجعلناهم الأسفلين. قال إبراهيم عليه السلام: إني ذاهب إلى ربي سيهدين، ربي هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم، اللي هو مين؟ إسماعيل. فلما بلغ معه السعي، يعني عاد بيمشي بيسعى ويمشي، قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدوني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم، يعني أطاع وانقاد لأمر الله، وتله للجبين، وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. ده الكلام كله عن إسماعيل. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عباد المؤمنين. بعد كده بقى ربنا بيقول: وبشرناه بإسحاق، يعني إسحاق اللي جه بعد كده النبي من الصالحين، وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. البشرى بإسحاق جاءت في سورة الحجر، وجاءت في سورة الذاريات، وجاءت في سورة هود. ففي سورة الحجر ربنا سبحانه وتعالى يقول: ونبئهم، طبعا لما يأتي الملائكة في هيئة بشر، وبشرت سارة اللي هي زوجة وكانت عجوزا عقيما في ذلك الوقت، وبشرتها بأن هي يعني ستلد إسحاق، وبعد كده سترى بقى حفيدها اللي هو يعقوب من وراء إسحاق. يقول سبحانه وتعالى: ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إن منكم واجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. يبقى الغلام العليم هنا هو إسحاق. إسماعيل هو الغلام حليم. قال بشرتمونا على المسان الكبر فبما تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. ده من 51 إلى 55 سورة الحجر. وفي سورة الذاريات: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ لأهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال لا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. يبقى هنا طبعا فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم. هنا في سورة الذاريات وسورة الحجر وصف
إسحاق بأنه غلام عليم، إن بشرك بغلام عليم، الآية 53 من سورة الحج. وفي سورة الذاريات يعني وبشروه بغلام عليم، الآية 28. القرآن الكريم محدد، يعني غلام عليم اللي هو إسحاق، غلام حليم اللي هو إسماعيل. إذا إسماعيل هو الذي يعني بلغ السعي مع أبيه، وأبيه قال له يا بني أرى في المنام أن أذبحك. إذا ما لقب الذبيح يعني طبعا ما اندفعش ولا حاجة، لكن هذا يخص إسماعيل وليس له علاقة بإسحاق. وأن اللي كتب العهد القديم هو ذاته اعترف ضمنيا بأن ابنك الوحيد، يعني إيه الوحيد؟ في ذلك الوقت كان هو إسماعيل. شكرا لكم محبتي، ونرجو أن يعني تشاركوننا، ويعني أن تقوم بعمل شير ولايك، وعليكم السلام.